وبركاته. مرحبا بكم في قناة البساطة مع هاجر. اليوم غادي نحضروا رزازة اللي هي باليد بدون ماكينة، المكونات اللي هي جد اقتصادية وكتطلع بحالها بالماكينة. هنا البنات في المكونات عندي نص كيلو ديال الدقيق العادي. عندنا غادي نحتاجو مغربل مزيان، يمكن لكم ديروا ضعف ديال هاد الكمية. غنشدو هنا واحد الكاس اللي هو ديال العنبة، غادي نضيفو فيه معلقة ديال العسل صغيرة كما كتشوفوا، وغادي نزيدو عليها بالماء اللي هو ماء غير من الروبيني. غادي نحاولوا نخلطوا ديك العسل، المعلقه ديال العسل مع الماء حتى كتذوب لينا فيه مزيان، وهي باش غادي نكبو في الخليط ديالنا. غادي نضيف معها كذلك الملح تقريبا ملعقه صغيره، وغادي نخلطو. صافي البنات، هنا راه درت لينا الملح والعسل في كاس ديال الماء راه عادي كيف ما قلت لكم. غادي نخول بسط من هاد الدقيق ديالنا بحال هكا كما كتشوفوا. صافي غادي نحاولوا نزيدو بحال هكا مع الدقيق، وغادي نكملو العجين الدقيق بالماء اللي هو عادي. صافي عندي هنايا الماء اللي هو عادي حتى هو غير من الروبيني. غنبدا كنعجن به، والعجينه ديالنا ما خصهاش تكون قاصحه باش ما تديرش لكم صعوبه باش تبغوا تخدموها. المهم غادي نعجنو. وانا البنات صافي راه جمعت العجين ديالي. خصها تكون البنات خفيفه ما تكونش ثقيله. المهم البنات كيف ما كتشوفوا انا راه خليتها خفيفه، غادي نديرها غير واحد شويه. صافي البنات، هنا راه دلكتها مزيان كيف ما كتشوفوا. دابا البنات عندي هنا واحد الكيس بلاستيكي كيف ما كتشوفوا، غادي نديرو فيه العجين ديالنا. ها هي غادي نديروها فيه. صافي البنات، هاد العجين ديالنا كما كتشوفوا ها هي، وغادي نخليها البنات ترتاح جانبا، وغندوزو نوجدو واحد شويه ديال القليه بشنا غنوجدها في الدار دائما. المهم البنات غنخليها ترتاح وندوز باش نجيب القدره باش نطيب البشنا. وانا البنات راني شعلت النار كيف ما كتشوفوا. هاد القدره فاش غادي نطيب البشنا، راني ضفتها البشنا كنطيبها في الدار تجي زوينه طبيعيه. المهم البنات غنكبو الزيت. صافي البنات كيف ما كتشوفوا درت الزيت، غنضيف عليها دابا كيف ما شفتوا، وغادي نغطيها وغنخليها طيب. ها هي البنات راه بدات كطيب ليا كيف ما كتسمعوا. مره عودوا حركوها، مره خصكم تعودوا تحركوها بحال هكا. المهم البنات راني غنخليها طيب ليا مزيان. عاد غادي ندوزو باش نوجدو الزله اللي غادي نديرو بها الرزازه ديالنا. صافي البنات، هنا راني طفيت عليها كما كتشوفوا. ها هي راه وجدات كتجي زوينه. المهم غنكبر فيها. هي البنات خصكم الا ما بغيتوش تجي لكم معقمه تكثروا الزيت. صافي البنات غادي نضيف عليها مليحه، حاجه غادي نضيف عليها مليحه من الفوق. ما عمركم ما ديروا البنات الملح وسط وسط القدره اولا فاش كطيبوا، حيت الا كنتو كديروا غادي تحفر لكم. المهم البنات صافي، وهنا غادي نخليها جانبا حتى تبرد لينا. غادي نحطوها جانبا، وهنا البنات غادي نضيفو باش نوجدو في الزبده اللي غادي نصاوبو بها الرزازه ديالنا. المهم عندي هنا واحد اليده
غادي نخدم باللذة وغادي نخدم كذلك بلا بريري. غنخدم باللذة وبلا بريري. غادي نجيب واحد المعلقة. المهم عندنا البنات في كاسرونه غادي نضيف نص تاع اللذة هادي، واللي عنده مارغرين واللي عنده البنات هذيك العبار من الاحسن. غادي نزوز منها. المهم ديرو قد هكا بحال هكا، وغادي نضيفو البنات هاد الكميه. صافي البنات بعد ما ضفت نص ديال تاع مارغرين 125 غرام، غادي نضيف دابا واحد المعلقه اللي هي كبيره ديال الزبده، وغادي نضيفو كذلك ها هي، غادي نضيفها كذلك وغادي نضيف كذلك. المهم البنات غادي نشعلو لهم النار. صافي غادي نطيح السالوت كيف ما كتشوفوا، وغادي نخليها كذلك حتى تذوب ليا. ناكلو كلنا ايوا صافي غنخليها حتى تذوب لينا دابا. صافي البنات هنا راه دابت ليا الزبده ديالي كما كتشوفوا. راني ضفت نص من المارغرين 125 غرام ديال الزبده، معلقه كبيره ديال الزبده د لابريري. غنضيف عليها دابا الزيت تقريبا على الزبده ديالي وغنزيدها صافي. هاني غندوزو للمرحله. صافي هنا العجين ديالنا ها هي راه ارتاحت شويه. صافي نسرحها غير واحد شويه كفي يدينا. شتو البنات راه كتكون مرتاحه احسن كاع. المهم دابا غادي نحاول ما امكن اني نسرحها باش نقسمها. صافي البنات هنا راني سرحتها كيف ما كتشوفوا بحال هكا. كيكون تزيدوا تسرحوها ولكن كنحط البركه عليها. ودابا البنات غادي نعلموها باش نقطعها على حسب الدويرات اللي بغينا بحال هكا. المهم بحال هكا غنخدمو اليوم ان شاء الله كلشي بالسكين، الرجيزه بالسكين. صافي البنات غنقطعها بحال هكا. وصافي البنات ودابا البنات صافي كيف ما كتشوفوا ها هما حطيتهم هنايا. غنبدا نخدم في اول وحده بحال هكا باش نبدا كنسرحها. غنبدا كنخدمها شويه بالمجلب يعني فيها. وحاولوا تبادوا على البنات من الاول ما تخلوهاش حتى الاخر بحال هكا. وصافي البنات هكا خدمتها بحال هكا، وغادي تحطوها بحال هكا بحال هكا. غادي نكملوا البنات بحال هذا الشكل. غنعاود نوريكم راني دهنت السطح العمل بحال هكا، وغادي ندهنوها حتى هي بشويه تاع الزيت كيف ما كتشوفوا. هذه حتى هي غادي نسرحها بحال هكا البنات. وهذيك الطريقه كتسهل عليا انا بدل ما نبقى كنخدم وحده بوحده، كندير بحال هكا حتى كنساليهم كاملين كنخدمهم بمره. المهم البنات بحال هكا بلا ما تستعملي يديك في هذه المرحله غير الزيت كيف ما كتشوفوا. نحاول نديرهم مساويين وغادي نضيفها فوق منها. غندهنها مزيان بالزيت ماشي بالزبده بحال هكا. غنضيف هادي فوق منها كيف ما كتشوفوا. خاصها شويه ما تلاصقوش غير يضيفوا شويه. غنعاود ندهن هادي كذلك بالزبده بالزيت يا ربي سمحوا لي غادي غنعاود نجيب وحده اخرى حتى هي وغادي نخدمها. غنخدمها بحال هكا
غنخدمها كذلك، وغنخدم هاد الناس غنكمل بحال هكا حتى نكمل جميع الكميه اللي عندي. راح تكون مساويه من الاول، حاولوا تكون مساويه ماشي ثلاثه صافي. وبحال هكا انا غادي نكمل حتى نكمل بحال هكا، غادي نستعمر حتى نكمل كلشي بحال هكا. غنرجع باش نوريكم في المرحله. وحنا البنات راه صافي سالينا الكميه ديالنا كيف ما كتشوفوا. راه عندنا 12 خرجيه على حسب نتوما كتعرفوا. هنا البنات راه الفوق والفوق، ودابا خصنا غنقلبوهم. داك التحتاني غيكون مرتاح مزيان، ودابا غنقلبوه باش داك الفوقاني يرتاح حتى هو. غنبداو اول وحده كيف ما كتشوفوا راه كتبدا بسهوله، ندهنوها مزيان، غندير لهم بالزبده، وغنبدا كندير لها بالمجك بحال هكا. نحاول كاع ندير. المهم غنوريكم الاولى كيفاش كنخدمها. راه خصها تخدم مزيان، ما ترققوهاش وما تخلوهاش غليظه في نفس الوقت. المهم البنات هكا كنعاون بيديا شويه ما كاين احسن من اليد. غنديرها دابا بيد ديالي، غندهنها بالزبده كيف ما شفتوا. جبت حدايا الكاسرونه، صافي البنات. ودابا غنوريكم كيفاش غندير. عندي هنايا غناخد السكين اللي غادي نخدم به، هي سكين، وغنبدا كيف ما تشوفوا نقطع تقطيعه حدا تقطيعه، وما نقطعوهاش، غنقطعو غير من الوسط ماشي الجناب حيت غتبدا ماشي بغات تكون صعوبه. المهم البنات انا هكا غادي نستعمر صافي. كتشوفوا هنا راه خدتها، غنجيب حدايا الزبده هنا غندهنها مزيان بالزبده. غنبداو بحال هكا. هكا كندور وكنحمل وكندهن بالزبده بحال هكا. انتي كدهني بالزبده. ايوا بحال هكا غادي نكمل. نعاود نكمل بحال هكا باش ما درتو الخطوط رقاق، باش ما غتجيكم الخطوطه ديالها رقاق. صافي جمعتهم. البنات غندهنها دابا بالزبده مزيان. ودابا البنات شوفوا معايا الطريقه اللي غندير. كنبدا كنجبدها بحال هكا كيف ما كتشوفوا. بحال هكا غنبقى كنضرب فيها صافي. وغنبداو كندورو بحال هكا البنات دغيا، ومن هنا كذلك غندور. هكا صافي البنات. وهكا غادي نكمل، ولكن نحاول واخا كنقطع الفيديو ولكن كنحاول نوريكم جميع المراحل كيف ما كتشوفوا. وغنضيف وحده فوق من وحده، غنضغط عليها بحال هكا وغندهنها بالسبيده صافي البنات. هكا غنحطها جانب صافي. هادي البنات راه غير وحده، غنضيف نهز الثانيه صافي البنات. وغادي نكمل بحال هذه الطريقه. المهم غادي لك هو الاول نحاول صافي البنات. غادي نعاود ثاني ندير نفس الطريقه، غنحاول ما امكن وحده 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 بحال هكا. نوريكم
غنبت لكم الثانيه غندهنوها بحال هكا بالزبيده. بالنسبه لي ذوبنا صافي وغنبدا كنشوف يا بسكين يا بيد ديالي. كنحاول غير نوريكم مرة أخرى إلا ما تفهمتش لكم الأولى. كيف ما كتشوفوا هادو هما الخري اللي بقاو ليا كيطيبوا. تحدث ليا الفيديو اللي كان غادي نوريكم فاش كنت كنقادهم. بعد ما البنات كنكملوهم بديك الطريقه كنشدوهم وكنحطوهم وكندهنوهم بالزبده وكنقادوهم كيف يدينا على حسب الحجم اللي بينا. كما كتشوفوا كيطحنوا. هذا البنات هما اللي قديت شفتوهم سخانين. غادي نوريكم الشكل ديالهم. شتيهم راه كيطلعوا غير بالسكين. المهم البنات غنوريكم الشكل ديالهم بعد ما يبردوا لي. هذا هو الشكل النهائي ديال الرزيزه ديالنا، رزيزه القاضي. كيف ما كتشوفوها كيفاش كتجي كم ها كيفاش كتجي البنات. هي بالسكين ها نتوما نوريكم واحده اخرى. ها خطوط رقاقين كما كتشوفوا. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديالها. راه كتطلع واعره كتحمق بالسكين فقط. انا رفقتها بالعسل وبالشربه ديال الماء والسكر. صافي البنات دابا كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وما تنساونيش بواحد ابوني الا كنتو اول مره كتشاهدوا الفيديو القناه، وجيم كذلك الكومنتيرات ديالكم الزوينات اللي كيخلوني مجتهده دائما. المهم البنات دابا غنقول لكم السلام عليكم.